السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا احسن الاحوال يا ربي. كيف ما كتشوفوا اليوم درنا واحد الرغيفات وبغيت نشاركهم معكم. بقاو معايا. صراحه واحد الرغيفات الاقتصاديين وزوينين. عندي هنا واحد الكميه ديال الطحين، عندي نص كاس ديال الزبده، نص كاس ونص كاس ديال المزهر. انا بغيت ندير غير واحد الكميه صغيره، الا بغيت ديروا كميه كثيره تقدروا ديروا كاس ديال الزبده ونص كاس ديال المزهر وكاس ديال المزهر عفوا. على هاد الطريقه كنديروا السوائل هما الاولين، وبالنسبه للفارين كنديروا بشويه بشويه، يعني العبار تيبقى على حسب المقادير. الكميه اللي درنا ديال الزبده وديال المزهر كنبقاو نجمعوا فيها، غير نجمعوها ماشي ندلكوها، يعني كنجمعوها حتى تكون عندنا العجينه ما قاصحه ما رطبه. بقاو معايا حتى تشوفوا، وبقاو معايا حتى الاخر، لان غنقول لكم واحد السر الا بغيتوهم يبقاو لكم مقرموشين يعني ويديو لكم واحد المده طويله. بقاو معايا. كيف قلت لكم كنبقاو غير نجمعوا فيها، غير تجمعوها صافي، ما كتحتاجش الدلك. يعني كتجي الصراحه كنتمنىكم تجربوها، كتجي زوينه. هذا الرغيف الصراحه عندي مده هذه وكنديرها، وقلت علاش لا نشاركها معكم. كنبقاو نجمعوا فيها. ملي كنجمعوها كنديروها في واحد البلاستيك، كنخليوها واحد ربع ساعه او لا 20 دقيقه. كيف قلت لكم كتبقاو لقيتها انا شويه تما رطبه، زدت شويه ديال لافارين باش ما تجينيش قاصحه ما تجينيش رطبه. كنأكد على كنتمنى تكون هذه واضحه، يعني ما تكونش قاصحه او ما تكونش رطبه. كنديرها في بلاستيك تنخليها ربع ساعه او نص ساعه، تنخليها كنديرها في بلاستيك وتنخليها. كنجي واحد الكميه ديال النشا، كنجيب واحد الكميه تكون كثيره عندي ديال النشا. المهم ما تنساوش الاشتراك باش ان شاء الله يجيكم الجديد، وإلا عجبتكم ديروا جيم. كنجيب واحد الكميه كثيره، كنسرحوا هذاك العجين اللي عندنا. كنبقاو نورقوا فيها ونديروا يعني النشا. هذيك النشا هي اللي كتحلها وكتجيبها ممرقه ومقرمشه. كنرقوها مزيان، ماشي ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه بزاف. نتوما بقاو معايا حتى تشوفوا الطريقه. كنجيب واحد الموس هكذا وكنقطع دوك الجوانب، دوك الجناب كنقطعوهم. باش تجينا مقاده. وبالنسبه لديك المايزينا كنسوسو، كنحاول نسوسو واحد شويه وصافي، غير كنسوسوها معليش لا بقات لينا. المهم غير خاصها ما تبقاش بزاف في العجينه. كنبقاو غادي نتنيو فيها، ما نزيروش مزيان وما نكرفوش مزيان، يعني تكون شويه مرقوفه وشويه هكذا على الطريقه هذه. كنجيب واحد شويه ديال الماء، كنجيب واحد شويه ديال الماء باش نلصقوا هذيك العجينه في الاخر، تنلصقوها. كنبداو نقطعوا فيها. اللي بغى يدير مثلا المسطره باش تجيه قد يديرها، اللي ما بغاش يديرها يديرها بالعبار بحال هذا الشكل هذا. صراحه كيجيو غزالين والله، كيجيو زوينين وكيجيو كيف قلت لكم. بالنسبه تيبقاو عندنا مده اطول، تقدروا ديروهم مثلا تبقى عندكم حتى 3 شهور او 4 شهور في المجمد، وكتخليوهم بلا ما ديروا لهم العسل، غير كتقليوهم وكديروهم في المجمد. صراحه كينفعوا، خصوصا ملي كيجيو مثلا ضيوف على غفله او لا. صراحه تينفعوا هاد الرغيفات هذا.
كنديروا بهذه الطريقه. الا لقيناهم محلولين ضروري كنلصقهم، كنوقفهم هكذاك، كنوقفهم على الطريقه المهم كتشوفوا الطريقه كامله على هذا الشكل هذا. كنبسطوهم يعني كنوقفوهم وكنعقبوا نبسطوهم، كنجيبوا المدلك ونسرحوهم، ما نرقوهمش بزاف وما نخليهمش ثاني غلاظ بزاف، يعني تيبقاو واحد السمك على هذا الشكل هذا. كنتمنى تكون واضحه. تبارك الله، غير هذا النص كاس ديال الزبده ونص كاس ديال المزهر عطاتنا كميه كثيره. ملي كنديروا مثلا كاس ديال المزهر وكاس ديال الزبده راه كتعطينا واحد الكميه كثيره. كنجيبوا واحد المقله كنسخنوا، كيكون عندنا الزيت سخون، كنديروا فيها الزيت وكنسخنوا على الطريقه، وتنبقاو نخويو عليهم شويه بشويه حتى تيطيبوا لينا. راه كيتنفخوا في المقله حتى يتحمروا. كنبقاو بشويه بشويه حتى تيحمر، يعني نقصوا البطاط مزيان باش يحمروا لينا. اما الا كانت البوطه مجهده غيتحرقوا، ما غاديش يبقاو مزيانين، يعني نقص عليهم باش يولي هذا اللوين بحال هكا الذهب بحال هذا. كنجيبوا واحد المنديل وكنصفيوهم. الصراحه كنصفيوهم على هذه الطريقه ما تيبقاش فيهم الزيت نهائيا. الا كليتيهم تحلف تقول ما فيهمش الزيت نهائيا، هما مقليين في الزيت ولكن راه كينشفوا. كنجيب العسل كنخوي عليهم بحال هذا الشكل. اللي بغى يخويه مثلا، اللي بغى ياكلهم ديك الساعه يخويه، اللي ما بغاش ياكلهم ديك الساعه يديرهم في واحد الطاسه ويخبيهم اولا يديرهم في المجمد. انا كيف شفتو خويت هكا، خويت عليهم العسل. واللي بغى يدردر عليهم مثلا اللوز او الكوك او كاوكاو، او انا صراحه كعز عليا نفنن، يعني عز عليا نزوق، كنبقى نزوق فيهم علاش كل واحد على حسب. انا كعز عليا نزوق زوقتهم على الشكل هذا. كل واحد داكشي تيبقى اختياري. كنبقاو على الطريقه. انا كيف قلت لكم درت الكوك ودرت شويه ديال اللوز. كندير لهم غير من الجناب باش تنخلي ديك الوريضه باينه، تنبغيش نغطي انا كلشي باش ديك الورده تبقى الصراحه كتبقى. كنتمنىها تعجبكم ولا جربتوها قولوها لي في الكومونتير. الصراحه شي حاجه اللي هي زوينه. وما تنساوش الاشتراك باش يجيكم الجديد. وبالصحه والراحه. هذه هي الكميه اللي خرجت ليا، نص كاس ديال الزبده ونص كاس ديال المزهر. هذه هي الكميه اللي خرجت. وبالصحه والراحه كما قلت لكم. وجربوها وردوا عليا في الكومونتير قولوا لي كيفاش جاتكم، واش سمعوا التقرميشه كيفاش دايره. صراحه كتجي شي حاجه بحال ورقه البسطيله. شفتوا الاخوات كيفاش جات؟ صراحه يعني تشهاو تجربوها، والله تشهاو تجربوها.